السلام عليكم, DJ Rafik معكم. Bon, je voulais faire cette vidéo juste parce que bon, je vois des commentaires sur des gens quand je mets des vidéos. Hein. Donc les vidéos هادوما, il n'y a personne qui vous oblige à les regarder. D'accord. Donc quand vous voyez une vidéo, c'est pas la peine de me commenter, بلي, hein, pourquoi tu mets ça, pourquoi tu mets ça. Il y a la page, واسمها DJ Rafik. Donc maintenant c'est simple, ما عجبكش حاجه ما عجبتكش الله يسهل خويا واحد ما واسمو ولا parce que apparemment راني remarqué vraiment شعب مقود. عندنا شعب مقود الله غالب مقودين ما عندكم والو في الدماغ عين هذا la majorité كاع عندكم والو في الدماغ. علاه؟ Parce que ما تخموش كاع voilà ما تريسبكتي واحد مع مرتو ما تريسبكتي واحد مع يماه ما تريسبكتي واحد مع خوه ما تريسبكتي واحد مع اختو ما تريسبكتي والو. دايرين الفيسبوك ولا مقحبه, excusez-moi du mot, فيسبوك ولا مقحبه. اللي يحب يدير كاش حاجه يروح الفيسبوك اللي يحب يبلعط مدامه يروح الفيسبوك اللي يحب يقعر واحد يحل compte باسمه ويا رايحه وانا رايحين يزحي. دوك واحد دار تشويرتو مع مرتو ولا دار تشويرتو مع اختو ولا دار تشويرتو مع يماه. انتوما واش قوتكم؟ انتوما واش قوتكم؟ Je comprends pas ال problème تاعكم وين راه. دوك واحد حب يعيش حب يوسمو يا خويا دير مرا وحط ربها في الدار هذا ما كان. دير مرا دير لها الحجاب دير لها النقاب دير لها واش حبيت. دير مرا ودير واش حبيت. à ce moment-là ça sert à rien اخو ما تحجبش ما ديرش واش بربكم واش بربكم. دير مرا وحط ربها في الدار ومن بعد دير فيها واش حبيت. حبيت تخرج حبيت تدخل حبيت تحب تذبحها كاع الا حبيت. كل واحد حر في حياته كل واحد يتحسب في قبره وحده. انت اللي راك تشوف فيا وانت اللي راك تكومونتي وانت اللي راك طيح لي داير l'ordinateur انت راك دائما تدخل الجنه. انت راك دائما هادو لا يصلوا يلعبوها يخافوا ربي راك دائما تدخل الجنه. واحد ما دائما يدخل الجنه. واش راكم زعما تلعبوها les salafistes وكاع تعرفوا ربي؟ كاع نعرفوا ربي ونعرفوا ربي غير في وقت الشده يا كي تكون الزلزله ولا كي تكون منيوكه عليكم تما تعرفوا ربي. بصح ربي واحد ما يعرفوا كي يكونوا انتيك ها. Donc ريحوا ما تلعبوها, vous êtes tous des hypocrites, mais l'extrême تاع l'hypocrisie, c'est incroyable. انايا quand je dis quelque chose en face انا نقولها لكم en face. انا j'emmerde tout le monde, personne ne me donne à manger. واحد ما يعيش فيا كاع. Ce que j'ai réussi avec mes propres mains. ما سرقت ما خطفت ما رحت مع la drogue ما خدمت النساء ما عمل besoin. Donc il faut arrêter un peu. بزاف عليكم على بالك بزاف على بها قعدتوا للور وتقعدوا للور وحياتكم jamais تافونسيو parce que علاه الحسد والحقد واللي اسمه تقعدوا هكذا à vie à vie à vie حياتكم à vie وانتوما هكذا شغل ما عندكم ما اسمه, vous avez rien dans votre vie. ما عندكم والو tellement ال vide في حياتكم. Vous occupez de la vie des gens mais ما على بالكمش واش كاين en fait. كل واحد واش رزقو ربي كل واحد كيفاش ربي عطالو مكتوب وكل واحد وكيفاش. لا لا وما تحشمش ولا لا وكان جا ربي راني صحيح c'est incroyable. كان نخدم انا كي كون خدام انا في discothèque, ça veut dire واش نخدم في ديسكوتيك سما انا كافر ما نعرف والو. ها خدمتي ربكم واش بيكم؟ وهذاك اللي يخدم في تبرنا واش خدام على ولادو وجرو واسمو كيف كيف انا خدامين. دوك اللي راهو يصلي واللي راهو يسمو هذاك ال problème تاعكم كل واحد ولا ربي يهديه. داخلينها اللي زعما كاع تلعبوها دينين وكاع تلعبوها وانتم كاع خادمينها كحلة بالتوت. لو كان نضرب على les messages تاعكم en privé نصيبوكم معمرين تقحبين نهار كامل وانتم تسيو تبلعطوا نهار كامل وانتم تسيو تبلعطوا. C'est un truc de dingue. راني نشوف vous avez pas honte, vous avez pas honte. درتو فيسبوك un site de rencontre ولا مقحبه ولا اللي يحب يروح يزني يروح الفيسبوك اللي حاب يشوف وحده يروح الفيسبوك اللي حاب يقعر واحد يروح الفيسبوك. بزاف عليكم يا زاحي بزاف عليكم على بها قعدتوا retard. ونقول لكم حاجه تقعدوا retard و jamais تافونسيو. عباك علاه؟ Parce que حنايا on vit ها حنا on vit انا عايشين ورانا نمشوا ورانا نافونسي وانتم راكم قد ما حنا رانا نمشوا انتم راكم تقولوا اللور. علاه؟ Parce que تقعدوا تعسوا فينا mais votre vie avance pas تقعدوا في ال point départ تاعكم. هذا هو problème. دوك انا هذا ال message هذايا كاع النقوشه, excusez-moi du mot, كاع النقوشه هذوما اللي يطلعوا كومونتي ويلعبوها زعما salafistes ودينين ويعرفوا ربي ويعرفوا يا ما تعرفوا والو. انا نقولها لكم ما تعرفوا والو. Déjà كتعرفوا ربي ما تقطعش وكتعرفوا ربي ما تجوجيش. D'accord, il faut arrêter un peu, d'accord. انا نقولها لكم نعاودها لكم كل واحد يتحسب في قبره واحد وحده plutôt وما كان له الهضره الزياده واسمه وكذا ومنا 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 parce que la plupart هكذا la plupart هكذا zéro. تشوفوا واحد مع مرتو في طوموبيل. ما تحشمش. تشوفوا واحد في la plage، ما تحشمش. تشوفوا واحد في اسمو، ما تحشمش. تشوفوا واحد في restaurant او يلعبها، راهو يفريمي، راهو اسمو. كيفاش يفريمي؟ الى ربي عطاني، تحسدني، عاندني الزح، عاندني. اخدم، مش قصت على يدك، risquer وجيب وخدم وكدايا باش تكون عايش bien. ال cabriolet جا وحده؟ ما جاش وحده. الدراهم جا وحدهم؟ ما جاوش وحدهم. Voilà، donc اخدم تنال. هكذا قال لك اللي يحب الحوت يشم خمساستو. هذه هي، قصت على يدك وروح تخدم وعيش حياتك كيما الناس، كيما اسمو واحد ما يسمو، كيما يقول لك personne va te dire quoi que ce soit. داخلين هاني انايا، oui، منا فيسبوك، فيسبوك خرجكم. Y a un truc vous comprenez pas encore. انا les vidéos كي نديرهم، c'est pour augmenter l'audience. Vous avez pas encore compris, hein. C'est pour augmenter l'audience, c'est pas pour واسمو. Donc واحد ما راهو، كيما يقول لك، personne ne t'oblige à regarder les vidéos. ما عجبكش اخويا، بدل page. Page هادي اسمها هادي جي رفيق تاعي، ماشي تاعك ولا اسمو. ما عجبكش، الله يسهل، واحد ما شدك خو. انا تقلقوا فيا، تكسروا لي في راسي انايا باطل، و les messages هادوك والله ما تحشم. دوك نولي عباك واش ندير لكم؟ اللي يبعث لي message نطيح له وندير copie واسمو capture d'écran ونحط يسمها directement في ال mur، باش هكذا نحرق ربكم direct. دوك هادو با تحتاج مانيش نهضر على كاع الغاشيه، parce que الغاشي اللي نعرفوه باين. Tu vois، les amis تاوعي والناس اللي نعرفهم، الناس اللي يعرفوا يهضروا، الناس يعرفوا كاشي كي يهضروا معايا في la page en privé. كاين شي ناس يعرفوا يهضروا، كاين شي ناس ما يعرفوش. Voilà، انا جاني واحد البارح تاع fils de pute. علاه؟ ما على باليش، parce que علاه؟ الغيرة تاكل فيه بالترمه. Voilà pourquoi، tu vois، كاين شي عباد تاني تيجوا والله ما تحشم، زعما algérien، يوم بعد algérien هو راه المشكل، زعما algérien parce que علاه؟ مع مرتي في طوموبيل، parce que مع مرتي بتصاور. يا اخي حمير، يا اخي دير مرا وخبي ربها في الدار. دير مرا ودير لها الحجاب، دير لها النقاب، دير لها واش حبيت، واحد ما يهضر معاك، مرتك واحد ما. انا علاش ما نلتهاش بالناس؟ انا علاش ما نقولش هدايا ليك هذا وليك هذا وليك؟ ما نلتهاش بالناس، chacun sa vie. On va tous aux toilettes كاع، زايدين في 9 شهور وكاع ما كان والو غير الخلايع. على بها قعدتوا، على بها يعيطوا لكم ال social، parce que ما عندكم والو وتقعدوا والو. ها هو ال problème تاعكم. كبروا شويه، نيك عمري كاع.